أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى بكم في قناتكم المركزي للتعليم. والدرس ديال اليوم كيخص السنة الأولى إعدادي خيار دولي. الدرس من طبيعة الحال الدرس الأولاني في الدورة الثانية. قبل ما نبدا الدرس ديالي كنبغي نهنئ جميع التلاميذ اللي حصلوا على نقاط مشرفة بالنسبة للدورة الأولى، وحتى اللي ما حالفهمش الحظ وما حصلوش على نقاط اللي هي مزيانة، هذه فرصة ثانية. الدورة الثانية إن شاء الله أنا معكم بالنسبة للدروس إن شاء الله اللي كنديرو. إن فوا غادي تبدا الدرس ديالك كون على يقين ما تجي فين تكملو حتى تفهم الدرس على أحسن ما يرام، داكور، على أحسن وجه. كنوعدكم بهاد المسألة هادي. إذا الدرس الأولاني هو calcul littéral et distributivité. calcul littéral et distributivité. أشنو اللي كنقصدو بلو calcul littéral؟ لو كالكول راه باينه هو الحساب ليتيرال حرفي. علاش كنقولوا حساب حرفي؟ لانه كيتكون من احرف اللي هي لاتينيه، مثلا ا بي سي اكس ايغريك زد، جميع الحروف يمكن نستعملهم. غادي نشرح لكم كيفاش. ديستريبيتيفيتي ديجا درناها في واحد لا فيديو من قبل في الدوره الاولى، ولكن ما فيها باس نعاودو نذكروا بها. لا ديستريبيتيفيتي هي التوزيعيه. وبالنسبة لو كالكول ليتيرال هو الحساب الحرفي. نبغيكم تعقلوا على هاد المصطلحات هادو، حيت هما اللي غيعاونوكم باش تفهموا الدرس ديالكم ولا تفهموا الأسئلة ديال الأساتذة سواء في الفروض أو في المشاركة داخل القسم. إذا غادي نبداو على بركة الله بالتعريف بعدا ديال لو كالكول ليتيرال. دونك ديفينيسيون اللي هي تعريف. Donc une expression littérale est une expression dans laquelle un ou plusieurs nombres sont représentés par des lettres. أنا غادي نعاودها ونشرحها بالعربية باش تفهموا أكثر. une expression littérale واحد التعبير رياضي اللي هو كيتعبر عليه بالحروف أو بالأحرف. est une expression هي واحد التعبير dans laquelle un ou plusieurs nombres اللي من خلالها ولا اللي فيها كيكونوا واحد العدد ولا مجموعة من الأعداد كيتعبر عليهم بواسطة الأحرف أو الحروف. un dans laquelle un ou plusieurs nombres sont représentés par des lettres. كيتمثلوا باش بلي لتر اللي هما الحروف. اللي كنهضروا على الحروف جميع الحروف اللي كتعرفوا بالفرنسيه ا بي سي دي او اف جي اتسيترا اكس ايغريك زد، احرف اللي كتستعمل باش كتعاوننا باش نكتبوا واحد التعبير رياضي فيه اعداد مثلا 5 6 7 الى اخره، وفيه احرف اللي هي اكس ايغريك زد ا بي سي دي الى اخره. دونك غادي ندوزو ونعطيو امثله ان شاء الله. دونك فوالا نوتر بروميير اكزومبل. Le périmètre d'un losange de côté C est donné par l'expression littérale P égale 4 fois C. Je répète. Le périmètre d'un losange de côté C est donné par l'expression littérale P égale 4 fois C. بالعربية هنا كنتكلموا على اللوزونج اللي هو المعين، وكنتكلموا على المحيط ديال المعين. لو بيريمتر اللي هو المحيط، دان لوزونج اللي هو المعين. اذا المحيط ديال المعين اللي الضلع ديالو سي كنعبروا عليه بالسي. هادشي علاش قلنا قبيله لو كالكول ليتيرال وهضرنا على لي لتر، ها هو لا لتر سي اي دوني بار ليكسبرسيون ليتيرال، تعبر عليه بواحد التعبير حرفي اللي هو بي، هو الرمز ديال بيريمتر 4 فوا سي، 4 مضروبه فاش في السي. علاش درنا 4 مضروبه في السي؟ حيت المحيط ديال المعين اش كيساوي؟ هو الضلع في 4، هذا قياس الضلع، وهذه 4 المرات. ها هو المعين هو هذا، داكوغ. ندوز هاد الجهه الاخرى. دونك فوالا اللوزونج اللي هو المعين، عندنا الضلع ديالو سي. هنا شحال عنده من ضلع؟ ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع، 4 côtés. Chaque côté est représenté par la lettre C. Donc C هنايا
السي هنايا السي هنايا السي هنايا 1 2 3 4 هادشي علاش درنا 4 فوا سي يعني السي 4 المرات. إلا خدينا كمثال سي كتساوي 2 إلا خدينا السي كتساوي 2 بمعنى بي كتساوي 4 فوا سي c'est-à-dire que P égale 4 fois 2 égale 8 cm. D'accord. هكذا كنحسبوا المحيط ديال المعين يعني le périmètre de quoi d'un losange. D'accord. دابا هذا المثال الاولاني ندوزو للمثال الثاني ان شاء الله. دونك غادي ناخذوا notre deuxième exemple le périmètre d'un rectangle. Le périmètre d'un rectangle de longueur grand L يعني المحيط ديالاش ديال الريكتانغل اللي هو المستطيل de longueur grand L يعني لي طول ديالو L كبيرة والعرض ديالو la largeur L صغيرة est donné par l'une des deux expressions suivantes يعني يعبر عنه بإحدى الطرق التالية أو بإحدى العبارات expression suivante التالية. يعني عندنا جوج ديال العبارات اللي يمكن نحسبوا بهم أو جوج ديال الطرق اللي يمكن نحسبوا بهم المحيط ديالاش ديال المستطيل le périmètre d'un rectangle. Donc on a deux expressions qu'on va utiliser pour représenter le périmètre d'un rectangle. Donc P égale 2 fois entre parenthèses L qui est la longueur plus L qui est la largeur ou bien P qui égale 2 fois L plus 2 fois petit l. D'accord. إذا P هو المحيط كيساوي اش طول زائد العرض في 2. هادشي اللي كنعرفو بالنسبة للمستطيل. المحيط ديال المستطيل كيساوي الطول زائد العرض مضروب في 2. كاين عندنا الطريقة هذه نحسبها بين قوسين 2 فاكتور L plus L ou bien 2 فاكتور L plus 2 فاكتور petit l. D'accord. دونك غادي ناخدو هذا هو الشكل ديالنا ديال الريكتانغل. دونك هذا كيتسمى ان ريكتانغل اللي هو مستطيل. D'accord. Donc le rectangle A B C D dont la longueur égale par exemple 8 cm. D'accord. Et la largeur, petit l, égale 4 cm. Donc, on va appliquer la règle qu'on a. Donc, P égale quoi? 2 fois, entre parenthèses quoi? La longueur plus la largeur. C'est-à-dire 8 plus 4. إذا لاحظوا معايا هنايا عبرنا على المحيط باش بأعداد دي نومبر غولاتيف 2 8 et 4 وهنايا باش عبرنا عليه بدي لتر ال كبيرة و ال صغيرة وهادشي علاش سميناه الحساب الحرفي. علاش؟ حيت عوضنا هادوك الأعداد هاد الحروف اللي هنايا عوضناهم باش بالقيم ديالهم ال كتساوي 8 و ال صغيرة كتساوي 4. Donc P égale 2 facteur 8 plus 4 égale 8 plus 4 c'est 12. Donc 2 fois 12 égale combien? 24 cm. D'accord. Donc المحيط ديال هذا المستطيل كيساوي 24 سنتيمتر. نشوفوا الطريقة الثانية. الطريقة الثانية عندنا 2 في ال كبيرة اللي هي الطول. دونك 2 مضروبة فاش؟ في 8 زائد ماذا؟ 2 في العرض اللي هو 4 تساوي 2 في 8 تساوي 16. دونك 2 fois 8 égale 16 plus 2 fois 4 égale 8. De 2 égale 16 plus 8 c'est 24 cm. Donc le périmètre du rectangle égale 24 cm. On a le même résultat. On a bien sûr représenté le périmètre
en utilisant cette expression, P 2 fois, entre parenthèses, L plus L, ou bien la deuxième expression littérale, 2 fois L, qui est la longueur, plus 2 fois L, qui est la largeur. La simplification de l'écriture d'une expression littérale. Donc, on a la simplification de l'écriture ou bien l'expression littérale. إلا بغينا نديرو التبسيط ديال واحد التعبير رياضي اللي فيه الحساب الحرفي. دونك نبداو النقطة الأولى. أولا غادي نبداو بها اللي هي لا سوبريسيون دو سين فوا أو بيان لو سامبول دو ملتيبليكاسيون. دونك هنا كيمكن نتخلاو على هاد في اللي كنا دائما كنلقاوها 3 في 5 4 في 6 5 في بين قوسين إلى آخره. دونك هاد في كيمكن نكتبوها ويمكن ما نكتبوهاش. دونك خاصنا نشوفو إمتى ما نكتبوهاش وإمتى ضروري خاصها تكتب. D'accord? Donc, pour simplifier l'écriture d'une expression littérale, on peut supprimer le signe fois ou bien croix de multiplication. Donc, باش نبسطو واحد الكتابة ديال يعني الحساب الحرفي نقدروا نتخلاو أو نزولوا هاد العلامة ديال الجداء. D'accord? Donc, إمتى كيمكن نحيدوه؟ Devant une lettre. Donc, ملي كنقولوا devant une lettre, exemple, par exemple, 2 fois y. Donc, هنا 2 fois y كيمكن نكتبوها 2 fois y ou bien 2y. راه بحال 2 fois y راه كتساوي 2y. نعطيو مثال آخر 7 fois x. شنو كتساوي لينا 7x. يعني سوا خلينا في سوا حيدنا كتبقى عندنا 7x. دونك إلا لقيت واحد العبارة 7x راه كتعني ليا 7 فوا x. داكوغ. وهادي راه ميمكنش نحسبوها. علاش؟ حيت x كيتسمى انكوني، عدد مجهول ما عرفناش. y كذلك عدد مجهول ما عرفناش. دونك 2 فوا y كتساوي لينا 2y. دائما كتبقى هك ما كنحسبوهاش الا في حاله وحده. الا عطاونا القيمه ديال y قال لك مثلا y كتساوي لينا 2، اذا غنعوضوا y باش بالقيمه ديالها كيف درنا قبيله فاش في لو ريكتونغل ملي بغينا نحسبوا المحيط ديالو، وفي لو لوزونج ملي بغينا نحسبوا المحيط ديالو. وقلنا بلا الريكتونغل الا عقلتوا شنو درنا هذاك بي درنا 2 فوا ال كبيره بلس ال صغيره ياك، وشدينا هاد ال عوضناها بالقيمه ديالها ديال 8، وشدينا ال عوضناها بالقيمه ديالها ديال 4. قبيله ريكتونغل راه كتبتها ناقصها واحد الاو، راه كاينه او هنايا. داكوغ. دونك الا رديتو البال عندنا حروف هنا وعوضناهم باش بالقيمه ديالهم. دونك نفس العمليه غادي نديرو بالنسبه لهنايا 2 فوا y. دونك الا عطاونا القيمه ديال y غادي نعوضوها بالعدد اللي عطاونا القيمه ديال x نعوضوها بلا فالور ديالها. دونك 7 فوا x ايكال 7x، 2 فوا y est égal 2y. 4 fois a fois b fois c égale 4a b c. D'accord? 4a b c. اذا حيدنا اش؟ حيدنا الاشاره ديال اش؟ ديال ماشي الاشاره مي لو سامبول الرمز ديال اش؟ ديال الجداء a b c. داكوغ. هذا بالنسبه الا كان دوفون اون لاتر. الا كان دوفون اون بارونتيز. دونك الا كان دوفون اون بارونتيز qu'est-ce qu'on va faire? Par exemple 3 fois x plus 2 égale quoi? Égale 3x plus 2. Donc qu'est-ce qu'on a fait? On a supprimé le croix de multiplication. D'accord? Donc le signe de multiplication on a supprimé. Donc 3 مضروبة فاش في x زائد 2. نعطو مثال آخر 12 fois a plus b égale 12a plus b. Donc حيدنا داك خوا ديالاش ديال الملتيبليكاسيون وخلينا هنايا فراغ وكنقراوها اش 12 fois entre parenthèses a plus b ou bien 12 facteur a
بلس ب. اسكلير، كنظن راه واضحة. ونتمنى ان شاء الله الا عندكم شي سؤال فيما يخص الحساب الحرفي، راه عندكم في الكومونتير، ما تنساوش دوز الكومونتير وكتبوا السؤال ديالكم، وانا كاين هنا غير باش نجاوبكم ان شاء الله. واللي ما فهمش شي حاجه، راه كنا درنا واحد لو جروب ديال الواتساب يعني في الدور الاولى، غادي نعاود ان شاء الله نديرو ان اوتر جروب يعني في هاد الدوره الثانيه هادي ان شاء الله. ولا عندكم شي اسئله راه غادي نتلاقاو اون فوا بار سيمين او بيان دو فوا بار سيمين بور فوز ايدي بيان سور à être prêt pour vos examens ان شاء الله. داكور. دونك حنا مازالين في الفقره الثانيه ديال لا سامبليفيكاسيون دو ليكريتور دون اكسبرسيون ليترال، ومع النقطه الثانيه اللي كتخص لي كاري اي لي كوب، يعني المربع، يعني ملي كنهضروا على المربع والمكعب. شنو اللي كنقصدوا بالمربع والمكعب؟ دونك لو برودوي ا فوا ا سيكري ا على بويسونس 2، يعني هاد الجداء لو برودوي هو الجداء، ا فوا ا يعني ا في ا كتكتب على شكل ا، يعني عندنا في الاساس، وفي الاس كتكون عندنا 2. il se prononce a au carré. D'accord, c'est très facile. A fois a égale a au carré. Le produit a fois a 3 fois s'écrit a à la puissance 3 et se prononce a au cube. يعني a مكعب. D'accord. دونك هنا ملي كنهضروا على المكعب مثلا ديال a، هي a في a في a 3 د المرات. ناخذ اكزومبل 5 fois 5 s'écrira 5 à la puissance 2 ou bien 5 au carré. 5 مضروبة في 5 تكتب على شكل 5 أس 2، 5 au carré. x fois x s'écrira x au carré. Donc x في x تكتب على شكل x أس 2، x au carré 5 au carré a au carré. 8 fois 8 fois 8 s'écrira 8 au cube. دونك 8 في 8 في 8 3 د المرات، كنديرو 8 في الاساس و3 فاش في الاس، وكنطقوها 8 او كيوب. y فوا y فوا y سيكريرا، كنديرو في الاساس y وفي الاس 3 وكنطقوها il se prononce y او كيوب. داكوغ. كاين واحد النقطه اللي خاصني نشير ليها وردوا منها البال مزيان. دونك عندنا باغ اكزومبل 2 فوا 2 fois par exemple A fois A fois A. شنو كتساوي لينا هادي؟ 2 fois 2 égale 2 au carré fois A fois A fois A fois A égale A au cube. 2 au carré égale 4 A au cube. دونك هنا 2 أس 2 حسبناها، علاش؟ حيت كتساوي 2 في 2 اللي هي 4، ولكن أ أس 3 ما حسبناهاش، كتساوي أ في أ في أ، ولكن أ ما عندناش القيمة ديالها، عدد مجهول ما كنعرفوش، دونك غادي نخليو كيف كاين أ أس 3 ما كنحسبوش. وحتى هاد 4 مضروبة في أ أس 3 راه كتبقى هكذا دايرة. وعلاش قلنا الحساب الحرفي هو ملي كيكون عندنا أعداد عادية بالإضافة دي لتر، دونك هادشي علاش تسمى لو كالكول ليترال. نجيو للحالة الأخرى شناهي؟ مثلا ملي كتلقى عندنا 3 مضروبة في إيكغيك مضروبة مثلا في 3 فوا إيكغيك فوا إيكغيك، 3 فوا إيكغيك فوا 3 فوا إيكغيك فوا إيكغيك إيكال. دونك شنو اللي كنديرو؟ إلا كان عندنا أعداد وكان عندنا دي لتر، كنحاولو ما أمكن الأعداد نعزلوهم بوحدهم نقربوهم لبعضياتهم، ولي لتر نقربوهم لبعضياتهم. دونك هاد 3 هادي نضربها في هاد 3 كتساوي 3 في 3. داكوغ. وهاد الحروف نعزلهم بوحدهم في إيكغيك في إيكغيك في إيكغيك. دونك 3 فوا 3 إيكال كومبيان؟ إيكال 3 au carré. Y fois Y fois Y égale Y au cube. 3 au carré c'est 3 fois 3، يعني 3 أس 2 هي 3 في 3 اللي هي 9 مضروبة في Y أس 3 اللي هي كتبقى كيف كاينة. دونك عندنا 9 في Y أس 3
واشنو قرينا قبيله في لا سامبليفيكاسيون ديال لو سين ديال الملتيبليكاسيون كيمكن نتخلصو منو نديرو 9 إيكغيك أس 3. داكوغ. ونفس الشيء بالنسبة لهنايا هادشي اللي درنا 2 أس 2 يعني 2 أس 2 في أ أس 3 حيدنا هاد السين دو ملتيبليكاسيون وخلينا غير 4 في أ أس 3 أو أ مكعب. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة للدرس ديال لو كالكول ليتيرال اللي شفناه كعنوان قبيله لو كالكول ليتيرال اي لا ديستريبيتيفيتي. دونك حنا شفنا لو كالكول ليتيرال. بالنسبه لا ديستريبيتيفيتي غادي نخليوها للفيديو القادم ان شاء الله اللي غادي نتكلموا فيه على لو ديفلوبمون اي لا فاكتوريزاسيون ان شاء الله، غير باش ما نطولش عليكم. هذا هو الدرس ديال الحساب الحرفي. دونك الا عندكم شي سؤال او ما فهمتوش شي حاجه واحتاجتوا شي توضيح، الكومونتير طرحوا السؤال ديالكم وانا كاين هنا. مرحبا بكم والله يوفقكم والله يسر لكم.